وفأس ظل يهش ألم بعد ألم وصدري يتحجر. أيا قلب كم ملئت قيحا كالبئر ما جف فيك الألم. على رفق جناحات طير تتكسر وقسما تهشم في داخلي ما كان عليه غيرك يا إلهي يشهد. توضيت من نزيف دموعي ومددت لك بساط الروح يعبد. آخر الركعات أصليها لعل هذا الخير آخر ما أقصد. يا رب يسوع رد لي روحا بغيرها أقتل أو رصاصة بين المقلتين أرحم. وفدا صوت جدي يبهت وفي أذني ينادي وصوته في جسدي يبهت. تعال يا سبيل كفاك ما ذقت من المر وما فات. له الجنين بكل نبضة بأضلعي يكثر والله حسست بكل أم تطرح الجنين وهي تصرخ. بكل رئة كانت آخر الأنفاس فيها تنفخ والله إن آلام عن كل شال أسرق عن خاتم ضمنت به يداها فتتجمل. أشم كل عطر لعل القداح يزهر وما غير رائحة الموت من ثيابه أشهق. كالطفل يكتف أنفاسه بعدما أتعب والبكاء ورئاته من الشهيق تتمزق. أفتش عنها ومقتلتي مفرقة ما جفت بها الآلام ظلت تدمع. وصدر من حاك فيه الضيم كانت عليه كلام تفطر وهو يسر. هل نست على كتفي شال شعرها؟ ألم تضعه على قبري؟ ألم تنير حفرتي بنور وجهها؟ هل ستبكي
لها فضول قصد يملأني عن أحوالها، ما خطبها؟ كيف أمرها؟ أشعر بالمعاصي تفلج جسدي الثمر من غير الألم، ما نفخ في روحها الفرق؟ خلقت من القهر في كل يوم كالحديد أسهر. يا رب العباد، إنك على كل شيء تقدر، أعد لي روحا بغيرها أقتل أو رصاصة بين المثنتين.